ايران، لا امريكا ولا ايران، احنا نحلها بالعصيان. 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 ما حد صابها ثورة شبابية، ما حد صابها ثورة شبابية.